مش فاتحينها هنا حديقه جنينه حيوانات ولا فاتحينها جنينه بتفسح فيها ليك الحين ونروح داخل نعزز فيها الاسم اعتصام يعني الكل يبقى موجود ايوه مش تقعد تعمل على بعض ولا سهل احنا دايما مدينا امور النهارده احنا شفنا المب علينا يعني ايه؟ اهانات ومهدله ومرمطه لحد امتى هنفضل كده؟ مطاول بس الميه اللي احنا فيها دي مش قد الاعتصام نفضها صغيره ونروح بيوتنا والاخوان بقى يطلعوا ميتين ابونا واحد واحد